السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كي دايرين مع هاد الشتا؟ الحمد لله بهاد الشتا، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة وعلى قد النفع يا ربي. معكم تحف كاك. اليوم غنوجد معكم الشيار، ها نتوما ديال الدقيق ديال القمح، غسلتو كرمتو صوبتو، المهم complet بالنخاله ديالو. غنديرو تقليدي. كاينه المعلقة ديال الخميره، كاينه معلقه ديال الملح، شو على حساب نتوما غديرو. كندلكو مزيان وكنجريه، كنديرو فواحد الصوفيره حتى كيخمر عاد باش نبدا نخبز فيه. بسم الله على بركة الله. هانتوما وليداتي بنياتي، شكرا على المتابعة ديالكم، شكرا على التعليق، ما تنسوناش. الله يحفظكم يا ربي وديروا في بيوتكم يا ربي، والله يعطينا الامن والامان، والله ينصر سيدنا يا ربي ويشافيه ويعافيه. بسم الله. كيجي صحي وزوين. هذاك يا spécial ولا هذا الزرع نيشان. هانتوما وليداتي كنوجد هاد الصوبيره غنديرها فيها. ملي كتجريها بحال هكا كتخليها ترخف شوية. تخليها ترتاح واحد شوية. ملي كترتاح كديرها في الصوبيره حتى كتخمر وكنبدا نخبز فيها. كدلكوش بزاف. نديرها في هاد الصوبيره كنخليها تخمر شوية صافي. كنبدا نخبز فيها، كنخبز فيها على الدقيق، ما كندير الزيت. يجي صحي وتقليدي كوا كانوا يديروا والدينا. ساعات دهنوه بالزبده، بغيتو بالزيت البلدية. نخليها تتخمر ان شاء الله. تشوفوا المراحل معايا ان شاء الله. يلا شكرا على المتابعة ديالكم وديروا في بيوتكم ان شاء الله. هانتوما وليداتي، ها هو خمر. دابا انا غادا نبدا نكرس فيه. بسم الله على بركة الله. هو عير القمح بوحدو. غنقرصو بحال هكا، نحطو يترخف عاد نبدا نخبز فيه. هذا هو البطبوط، كيتدهن بالزبده والعسل داكشي اللي عندكم في البيت، ولا الزبدة بلديه ولا على زيت العود. ديريه في هاد الصوبيره البلاستيك باش يخمر. هذا هكا كانوا يديروه والدينا بكري، ما فيه لا زيت لا والو، صحي. كتخمري كتقلبيه قبل ما يتنبل. هانتوما وليداتي، هو هاد الشيار اللي درتو تقليدي ديال الخبز ديال القمح complet، كيجي واعر وتنفخ، وتشهيتكم ديروه في بيوتكم ان شاء الله. ديروه مع الزيت البلدية وكويس ديال اتاي والصحة والريحه وشهيه طيبة.